خويا أمين، واش ممكن تشوفو تانت ضد ريكو؟ تانت ضد ريكو اش بان لك في هشام الملول؟ واخويا ما عرفتش علاش كتضحكوا عليه صراحه. انا داك السيد بيني وبينه الخير ولا احسان، ولكن ما عرفتش علاش كتضحكوا عليه. تعلموا تكبروا بولاد بلا ومالو مالو لهشام ملولي بغى يتحدى ريكو ومن بعد عندك بعدا صحة الملولي؟ هذا هو السؤال. راه دابا احنا خوتي اي واحد نبداو نطلعوا عليه ما تنحملش هكاك، ويكون ضعيف شي. انا نقول تحدي ريكو وشجعوني ولد البلاد. مالا صاحبي شجعوا ولاد بلادكم صاحبي، مالنا صاحبي فيما بغينا نديروا شي حاجه. كتبقاو حنا الاولين كنبقاو نضحكوا عليه وحنا الاولين نستهزئوا منه. عنده حلم عمله ما من حقوش يحلم هشام، ولا لا هشام ما من حقوش يحلم. اخويا هو بغى يحلم وبغى يتحد مع ريكو، ما من حقوش. ونهضروا بالمنطق، علاش كتضحكوا؟ علاش كتضحك عليه؟ واش انت تريني داكشي اللي تريناه هو؟ والله ما بارك بعدا داكشي كنشوف انا في الصور، واخا انا ما عنديش معاه زعما شي القتال وهادشي ما عنديش معاه، ولكن انا الصور اللي تيبان السيد متريني. واش تتريني داكشي اللي كيتريني هو؟ واش ما من حقوش يحلم؟ واش حيت مغربي ما من حقوش يحلم؟ مالكم اصاحبي كتبقاو تطيحوا من ولاد بلادكم؟ مالكم اصاحبي؟ ويكون سفود سفود العواشر ويتحدى ريكو وشجعو صيفطوه للتهلوكة شجعو مالو اصاحبي. والله انا تنهضر معاكم بصح، انا ما كنحملش هاد اللعيبات هادو صراحة. السيد عنده حلم بغا يتقاتل مع ريكو، الله يسهل عليه نشجعو، علاش لا؟ ونكبر بيه ونقول له تبارك الله عليه تقدر ديرها، علاش اللي ما تقدرش ديرها؟ علاش ما يقدرش؟ علاش ما يقدرش يخلي ضاربو؟ علاش مال هاد ريكو واش تياكل كاع؟ شجعوها صاحبي. ما انا والله ما تنفهم انا، ونقدر نكون غلط الله اعلم، نقدر نكون غلط ممكن، ولكن انا شوفوا اصبح الله حنا حقاره وحق الرب، حنا المغاربه حقاره والحقره كتجري لنا في الدم. ودابا شي نفرضوا مثلا نفترض هاد السيد تلاقى معاه وخلا ضربوه هشام، نقولوا المغرب واعر هاد السيد هذا، تبارك الله عليه، الله الا شرف، شرفنا، الله الا واعر اخويا تا يخلي ضربوه. لا لا خلا ضربوه كاع، لا باقي تقولها ما من محتاج. هادشي اللي تيخلي بزاف المغاربه كيمشيو للخارج. دابا كون كان هدف ميريكان وقالها كون راه تيشجعوا الناس، ولكن حيت قالها في المغرب قاعد انت تنظر. وانتم ما تخليو حتى شي واحد يحلم في هاد البلاد، والحلم اللي هو شي حاجه اللي فابور، ما تخليوش الانسان حتى عنده الحق في الحلم. واخويا بغى يحلم خليه يحلم، خلي السيد يحلم، قالو ما يحلمش. اخويا علاش شدو خلا؟ شوف شجعتيه وتلاقى معاه وريكو عطاه قتله ديال العصا، المهم حنا شجعنا ولد البلاد، بغا يوصل وحنا شجعناه. ماشي غادي ندمرو انا نفسيا حيت السيد تيحلم بغا يتلاقى مع ريكو، علاش بغيت ندمرو نفسيا؟ ما غندمروش ولا تلقوا بايديا. واسي رفيق راه شوف حنا ما عندنا، شوف حنا ما عندنا اللي نشجعوه، هو بغى يتلاقى. الله يلا ضحكتيني واخا. هو شوف هو عندو حلم بغى يتلاقى معاه، حنا نشجعوه صافي. ولا لقى هو راه عارف، هو عارف اش عندو في كتافو. لا مشى دابز معاه وخلا ضربو، راه هو اللي قلب عليها، خلا هو اللي غلبو، راه مزيان داكشي اللي بغينا. المهم حنا نشجعوه، لا عندو حلم نشجعوه وصافي. شيلي وعلي طرقوا بيا الموسيقى. الله يلا هربتيني يا الصراف.